اهلا بيكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جالكم فيديو جديد، وصفة جديدة، وهنعمل النهاردة الكشري بطريقة سهلة وبسيطة جدا. جبنا البصل، قطعناه جوانح رفيعة كده، رشيت عليه معلقة من الدقيق ومعلقة من النشا، وحطيته في زيت سخن، وهفضل اقلب فيه بقى لحد ما يديني اللون اللي انتوا شايفينه ده. خلاص، بعد ما خلصنا بقى البصل هناخد شوية من الزيت. انا حاطة كمية كتير علشان ايه؟ هو دوت الزيت اللي انا هعمل بيه الكشري كله. وجبت بصلاية متقطعة وعليها معلقة من التوم، وهشوح كل الكلام ده كله مع بعض لحد ما ياخد لون ذهبي. هنزل عليهم بربع كوباية من الخل. هسيبهم بقى كده ياخدوا غلوة مع بعض، الخل والثوم والبصل، وهنزل عليهم بالطماطم بتاعتي. لو عندك قرن فلفل احمر اضربيه مع القوطة عشان يحمر لك الصلصة. حط معلقة من السكر، معلقة من الكمون، كزبرة، معلقة من الفلفل الاسود، ومكعب من المرق. وهسيبهم بقى يغلوا مع بعض في بقية الزيت. صفيت منه بقى كل البصل اللي كان فيه، وجبت كوباية من الشعرية حمرتها، ومعايا عدس بجبة منقوع، مغسول كويس جدا ومنقوع ساعة. وبعد كده هشوحه مع الشعرية. هنزل عليه ببرضو فلفل اسود وكمون وكزبرة، معلقة صغيرة من كل حاجة. وهحط الملح بتاعي، وهقلبهم بقى كده مع بعض، اشوحهم. وهنزل عليهم بنص كيلو من الرز، ده ربع كيلو من العدس. لو عندك 8 كيلو برضو يمشي. يبقى كوباية من الشعرية، ربع كيلو عدس، نص كيلو رز. هقلب كل الكلام ده كله مع بعضه، وهنزل عليهم بالمية، مية مش كتيرة، يا دوبك بس اغطي وش الرز واملحه واسيبه بقى ايه يغلي ويتشرب. وهجيب حلة فيها مية بتغلي، احط فيها حوالي معلقتين من الملح كبار، مش هنحط زيت. وهسلق فيه المكرونة، نصها اسباجيتي ونصها مقصوصة اللي هي بتاعة الكشري. تعالوا بقى نعمل الدقة. معايا معلقة من التوم، هنزل عليها بكوباية من المية السخنة ونص كوباية من الخل. لو هو مركز، لو خل عادي هنحط كوباية مية وكوباية خل. هنزل عليهم بكمون، معلقة كمون ومعلقة كزبرة، ده توم تاني لان حسيت التوم قليل فقلت ازود. وهنزل عليهم بليمونة. وهنقلب كل الكلام ده كله ونحط الملح بتاعنا ونظبطه. يلا بينا بقى نغرف الكشري. هحط كبشة من الرز كده تحت، وعليها هغطي بالمكرونة، وهنزل عليها بالصلصة. ممكن تحطوا صلصة برا وممكن صلصة جوه. بس كده. وهنرش بقى البصل بتاعنا، ده بصل كتير للي بيحب البصل. وهنحط من الدقة، وده احلى كشري. ويا رب يعجبكم. ما تنسوش بقى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، تختاروا الكل عشان كل ما انزل فيديو جديد يوصل لكم. مع السلامة، اشوفكم في فيديو جديد.